شايفه جوزك يا مطارق؟ هو صحي؟ صحي بس باين عليه دافي شوي. خد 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 خلاص خلاص خد. هي روحي انا عند سخن يا حبيبي. ده حتى وشه في حراره. ايه عملت له كراوي ولا ايه؟ عملت له كراوي. تعالى يا رحمامي تعالى. يلا خد. يلا حيد. ما يبقاش قلبك خفيف يا جدو. لازم نخلع للدكتور يا طارق. حاضر يا حبيبتي، بكره اول حاجه نعملها ناخده عند الدكتور. لا بكره ايه؟ حبيبتي انا مش فاضي النهارده خالص. خلاص هروح بتاكسي. خلاص. خليك انت، انا هفضي له وقت واخده واديه للدكتور حبيبي. دلعه دلعه. ايوه دلعه. ما كنتش بتدلعني انا كده يعني. انت ما كانش ينفع تتدلع. انت كنت كشر وانت صغير. ايه هتقولي انا اللي هروح معايا عشان انا عايزه اجيب له حاجات كتير في عيد ميلاده. انا روحي معايا. ايه هو كحه فين القديم عجبه؟ لا انا اللي هروح معايا بس مش هناخد تاكسي. خلاص يا ستي انا هروح الشغل بالعربيه وابعت لكم العربيه مع اي سواق يوديكم. حلو قوي، يبقى انا بقى هقعد اعلق زينه عيد الميلاد. أيوة. كل سنه وانت طيب يا صغنن. تعالى بقى تعالى، ما انت هتروحي معايا سنين انا اشبع منه يعني. ايه رودي شفت وادي يستاهل الدلع مش انت؟ انا فاكره محدش كان راضي بيه لغايه ما انت ظهرتي. لا حرام عليك يا بابا شاهين. والله النفس الحلوه ليها الجنه.